التحكيم بالنسبة لي انا في تونس معناها حاجة خاصة معناها بصراحه، que ce soit في Ligue 2، que ce soit في Ligue 1. ايش معناها حاجة خاصة؟ حاجة خاصة معناها هو اللي نجم بالفار اسهل، معناها يسهل بالفار. مثلا كي تشوف اليوم الضربة الجزاء بتاع نادي الصفاقسي، انت كشفتها معناها معناها محلل معناها شفت المباراة اليوم، est-ce que انه البيلانتي صحة ولا؟ البيلانتي حسب الخبراء التحكيم ماهيش بيلانتي، لكن بصراحة انت تشوف. لكن الترجي ما خذتش بيلانتي جلاس، يعني الفار. خليني نحكي. خليني نتناقش معك. نتناقش. هو normalement تصفرت بيلانتي لداناو، ماهيش بيلانتي. الفار استدعى الحكم الساحة واعطاه وقال له راهي بيلانتي، الحكم صفر بيلانتي، بعد شاف اللقطة وصفر بيلانتي. قبلها كانت اكسيون اخرى للجلاسي. والحكم الفار ما استدعاهش. ما تحسش هاني اللي اعتبار حكام الفار ولوا يغلطوا، بحب يرقع لغة او وهكا صحيح. معناها هو ما صف عيط شيك على اللقطة اللي هي ما تستحقش يشيك عليها، واللقطه اللي هي تستدعي تستوجب ضربه جزاء ما شيكش عليها. نمشي معك سي حمزه، انا علاش جبت الموضوع؟ انا اللقطة عودتها مرة واثنين وثلاثة واربعه. راهو داناو معناها الملاعبي راهو معناها تخلف entre ما بين زوز ملاعبيه، راهو ما فما حتى agression، ما فما حتى كان ثم charge duel، راهو c'est le football، كل football، كل قدم، كل football كله duel. اذا كنت انت في ال zone، نعرف zone rouge، هذه حاجة معروفه، يقول لك الملاعب كي يوصل zone rouge حاول le maximum تبعد عليه وحاول le maximum ما تشرجيش، لكن البيلانتي ما تصفرش. مع كل احتراماتي سي ميرا، مع كل احتراماتي للتحكيم ومع كل احتراماتي للفار. donc هيك وصلت عليها انا ال point هذايا، وقلت اكيد راني باش نحكي عليه اليوم في البلاتو الحاجة هذيا. ولا وبيلانتي جلاس. صحيح، كلامك صحيح، بيلانتي جلاس فيها وعليها. لا. فيها وعليها. معناها فيها وعليها. انت تقول البيلانتي جلاس فيها وعليها والبيلانتي كي نقول فيها وعليها معناها 60 70%، هيك شنو نقصد فيها. ما شفنا احنا شفنا الجذب وما سيبوش، معناها شد تقريبا بيديه الزوز واللي انتهى معاه. هو normalement احنا كي باش نحكوا بخبراء التحكيم. تمام، حمدون مثلا في خارج الكاس. قال لك الترجي التونسي كانت تستحق ضربه جزاء للجلاسي وضربه جزاء دانو ما تستحقش ضربه جزاء، كان تدخل عادي وكان الساق نتاع دانو. هذا خبراء التحكيم مش احنا اللي نحكي. الترجي تنحت لها ضربه جزاء واخذت ضربه جزاء ما تستحقش تاخوها. كلامك صحيح. يعني المشكل الرئيسي تو باش نرجعوا اللي هم حكام الفار قبل حكام الساحة اللي ولت معضلة، وكان نرجع الفار اسهل من الحكم. الفار اللي كنا جايبين الفار باش يساعدنا يا اخي، ولا الفار مصيبة كيما شفناه في مباراة الترجي. مش مباراة هذه. اي كي نرجعوا بالمباراة الترجي وجرجيس ورقة حمراء، ونرجع لمباراة الترجي وبنزرت كيف كيف. نرجع لمباراة سليمان اللي هي فضيحة معناها. هو مش كان في الترجي. كيف كيف جمعية الكل، احنا راهم partout. مباراة النادي الافريقي ونادي الصفاقسي معناها تسلل ماهوش تسلل. معناها مشكلة ولا الفار. والاغلاط موجودة. الفار normalement علاش بتجعل باش يساعد ويقلل من الاخطاء التحكيميه، ولا مصيبة الفار. صحيح كلامك صحيح. معناها باين نزيد نعطيك لقطة سليمان، الحكم شيك على الهدف، حكم الفار شيك على الهدف، ما فماش حتى تدخل، ما فماش حتى لقطة تستدعي انه يعيط للحكم، يخلي الناس تولي فما سوء نيه وتولي تشكك في الفرق وتولي منظومة وكل فريق كل جمهور يتهم في فريق اخر. وهي المشكلة الحقيقية في حكام الفار. ما نعرفش اخي، فما تكوين عاملين لهم تكوين، عاملين رسكله، فاهمين قانون الفار شنو. نتوقع انه نتوقع ما تحط الفار في تونس كما يكون ثم تكوين وكما يكون ثم ستاجات وكما يكون ثم chose réelle. معناها ما نتوقعش انه ناس جابت معناها ناس خبراء ولا جابت عينة حكام من غير حتى شيء، من غير ما عنده formation، من غير ما عنده dominance في الحاجة هذيك. mais ما نحبش ندخل في circuit اخر ولا في مو تبع الكره، التحكيم تبع الكره ولا فسد الكره. انا بالنسبة لي انا التحكيم لازم يعطي حق كره القدم التونسية بصراحة، وحق العباد وحق الناس. راهو c'est grave، راهو اذا كان راهي بيلانتي، علاش penalty؟ c'est que penalty معناها زفرة خويا. شنو المشكلة؟ علاش انا نستنى تتعدى l'action ولا l'hors-jeu، situation d'hors-jeu نتاع البونتو نتاع الدرجة التونسي، ظاهره l'hors-jeu من البعيد، ظاهر ثم 2 3 متر، ثم déviance كبيرة ظاهر. ما تستناش الفار. الفار في هدف السياسي فيها معناها لازم يرجع للفار باش يثبت، voilà يرجع باش يثبت صحيح. بالعين المجردة ما ينجمش يشوف. انا علاش وقفت عليها ال point هذه؟ لازمنا نصلحوا احنا من الغلط. احنا كما قال coach ويل وكما قال برشا مدربين في les plateaux، انت بتصلح كره القدم التونسية راك تبدا. En premier lieu من القطاع نتاع التحكيم. من القاضي المباراه. L'arbitre، انا نحكي راهو soit في Ligue 1، في Ligue 2، في Ligue 3، tout، نحكي في تونس كامل. نحاولوا le maximum اللي نحن نعطيو حق الناس. هذه حاجة très importante خويا. النادي الرياضي الصفاقسي، الترجي، الافريقي، اي فريق في تونس راهو يلزم ياخذ حقه مهما كان. الفار لوش مجعول؟ الفار مجعول les choses اللي هما vraiment فيهم معناها فيهم des impacts نتاع doute، حتى 10%، 20%، 30%، 40%، فهمتي ولا؟ Donc هيك علاش انا ال point هذه ركزت عليها. Donc هذه الحاجة هذه راهي تعمل différence، راهي تعمل، تحب ولا تكره، راهي عندها دوره في المباراه. تفسد. Bien sûr. تفسد الكورة. انت تفسد المباراة البطولة، قداش وقفت اليوم سي وائل؟ المباراة قداش وقفت من دقيقه؟ المباراة قداش من اكسيون وقفت؟ اقل حاجة 12 دقيقة. انت تشوف l'intensité نتاع المباراه، مع انه كما قال ال coach ثم intensité surtout fin saison، حاجة باهيه، ثم intensité، ثم rythme، ثم rythme مباراة، ثم rythme بصراحه. لكن ياسر découpage، ياسر المباراة معناها تتقص في، معناها شوف قداش من situation تقصت المباراه، صح ولا مش صح؟ راهو الملاعبي تعطيه intensité، بعد تعمل له 3، 4 minutes، 5 minutes récupération، حتى تشوف الفار وحتى يسمع وحتى لين وحتى يمشي الفار وحتى يعمل ال carré وحتى كذا وحتى دخل وحتى يحكم المسؤولين. هذا كله راهو تضييع وقت من الكره القدم التونسيه، تضييع وقت من حتى من الفريق اللي موجود ولا حتى الفريق المنافس. انت خويا عندك doute نتاع 10، 20، 30%، ما تزفرهاش، ما تزفرهاش، فهمتني؟ فهمتني؟ Donc هذه حاجه، انا راني مش نحكي راني مع CSS، راني مع الترجي، انا مع الحق في كره القدم التونسيه. واضح هاني، مشكور.